السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول ما نزلت الفيديو الخاص عندي على اليوتيوب بموضوع النصب عن طريق الإنترنت، لقيت إحدى الأخوات الفلسطينيات علقت على الفيديو بتاعي، وطبعا لأن كان قلبها محروق قوي يا حبيبتي، فأول ما الفيديو ظهر قدامها علقت عليه. قالت لي أنا واحدة من اللي تعرضوا للنصب عن طريق الإنترنت. قلت لها إزاي؟ قالت لي عارفة طبعا الإعلانات. تتشرف هيئة الأعمال الخيرية من خلال صندوق المواطن بتقديم برنامج توزيع مساعدات مالية لمساعدتك في تحقيق الاستقرار المالي. سجل الآن واستفد من الفرص التي نقدمها لكم. لمعرفة المزيد حول شروط الأهلية وكيفية التقديم زر موقعنا الظاهر. الصفحات الموجودة على الفيسبوك، الصفحات دي للشيخة فلانة أو للشيخ السعودي الغني جدا جدا. طبعا هي الصفحات دي مش بتاعتهم بالتأكيد، يعني لأن اللي لفت نظري إن في أكتر من صفحة بأكتر من اسم بتعرض نفس الصور ونفس الإعلانات وبتتكلم في نفس الموضوع إنهم بيقدموا مساعدات، بيخليك تعلي سقف أحلامك قوي قوي قوي، وبتقول إن كل مشاكلي في الحياة هتتحل خلاص في لحظة واحدة بس. كل ما في الموضوع إن أنا محتاج أكتب بس وابعت لهم رسالة. فقالت عرضت مشكلتي وقلت لهم على اللي عندي، وطبعا لأني فلسطينية ومحتاجة جدا للمبلغ فتواصلت معاهم، والحمد لله لقيتهم تواصلوا معايا. لكن للأسف التواصل بتاعهم كان ليه مقارب أخرى. بتقول قالوا لي ان المبلغ اللي انت محتاجاه 20,000 دولار جاهزين، لكن للاسف احنا عندنا مشكله، انت في فلسطين المحتله وما ينفعش ان احنا نحول مبلغ لك. فقلت لهم خلاص انا مستعده اني اروح الاردن وابعتوا لي المبلغ هناك وانا هاخده. قالوا احنا موافقين لكن في رسوم لازم تدفع، الرسوم دي 1000 دولار. وطبعا لان المبلغ كان كبير فقالت ان 1000 دولار مش مشكله، راحت استلفت من كل الناس اللي موجودين حواليها وكملت 1000 دولار بالفعل، وبعتت 1000 دولار زي ما هم قالوا لها، وراحت على الاردن وبعتت لهم وراحت للمكان المصرف اللي هم قالوا عليه. وللأسف ما لقيتش أي فلوس، واكتشفت طبعا وهي هناك إنها اتنصب عليها نصب بشكل صعب جدا، وإن هي الوقت بتواجه أنا هرجع هناك تاني إزاي وسد كل الفلوس اللي عليها دي إزاي. بتقول لي بقالي أكتر من سنة بحاول أسد في الفلوس اللي عليا. طبعا هم لعبوا على إن إحنا احتياجاتنا شديدة جدا، وإن المبلغ بالنسبة لنا هيبقى حاجة كبيرة وطاقة أمل بالنسبة لنا، فبناء عليه بيطمعونا ويرجع يطلب منك مصاريف، وانت عشان متأكد ان المبلغ هيجيلك فبتدفع اي شيء وبأي شكل ما بيفرقش معاك. فانا النهاردة جاي اقول لكم اوعى تدفع اي حاجة. افهم كويس قوي ان الناس دي بتنصب عليك، وانك انت ضحية جديدة من ضحاياهم. ما عادش حد يصدق اي نوع من انواع الاعلانات. اللي عايز يساعد حد يساعده بشكل طبيعي وبشكل تلقائي بدون الرجوع لاي شيء تاني، من غير ما يطلب منه اي نفقات اضافية. دخلت برضو على احد الاعلانات لهم ولقيت اخ يعني مصري من عندنا من هنا زعلان قوي وعمال يطلب بشكل ملح بشكل صعب قوي. فانا بعت له وقلت له يا اخي ما ينفعش ان احنا نطلب من اي حد غير من ربنا. فرد عليا انت مش حاسه باللي انا فيه وظروفي وامكانياتي، وقعد يقول حاجات كتير قوي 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 قوي. قلت له الطلب من غير الله مذله، احنا ما نطلبش غير من ربنا بس، لكن تقعد تتذلله بالشكل اللي انت عامله ده عشان ايه؟ هو انسان زيه زينا في النهايه. هو المصيبه انه طلع في النهايه كل ده نصب، وكان كمان هينصبوا عليه لو كانوا كملوا معاه للاخر، والله اعلم. وطبعا هم بيلعبوا على موضوع الطمع، انه هيطمع في المبلغ اللي هيدوله وهيجري جري اي شيء اي مبلغ هم هيطلبوه. عشان كده بقول لكم خلوا بالكم، خلوا بالكم كويس قوي. النصب بقى في كل مكان باشكال مختلفه وبطرق كتير. يا رب يحميكم من كل اشكال النصب ويبعد عننا كل شر واذى، اللهم امين يا رب. كانت معكم سمر ابو النصر وتقناتي، تشرفت بحضراتكم.